هي قصة من أعظم القصص التي تمزج بين البحث عن الحق والثبات أمام التحديات. إنها قصة إبراهيم عليه السلام. تبدأ قصة إبراهيم عليه السلام في أرض غارقة في عبادة الأصنام في بابل بالعراق، في زمن الملك النمروذ بن كنعان. فمنذ صغره وحتى بلوغه سن الشباب رفض إبراهيم فكرة عبادة الأصنام، وأخذ يتفكر في الخلق، وأنه لا بد لهذا العالم من خالق. كان قوم إبراهيم يعبدون الكواكب ويتخذون الأصنام وسيلة تقربهم منها. ففي يوم وفي ظلام الليل رأى كوكبا لامعا في السماء، فقال متسائلا: هذا ربي؟ فلما غاب الكوكب واختفى رفض فكرة عبادته وقال: لا أحب الآفلين. وفي ليلة أخرى رأى القمر بدرا منيرا، فقال متسائلا: هذا ربي؟ فلما غاب قال: لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين. وفي الصباح رأى الشمس ظاهرة في السماء كبيرة تملأ الكون بالنور، فقال: هذا ربي، هذا أكبر. فلما غابت عند الغروب ذهب لقومه وقال لهم: إني بريء مما تشركون، إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. وأخذ إبراهيم يدعو قومه إلى هجرة الأصنام وعبادة الله وحده، فقال لهم: ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون؟ قالوا: وجدنا آباءنا لها عابدين. قال: لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين. فسألوه في تعجب: أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين؟ قال: بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلك من الشاهدين. وفي يوم آخر أتى إبراهيم قومه وعمه آزر وسألهم: ما تعبدون؟ قالوا: نعبد أصناما فنظل لها عاكفين. قال: هل يسمعونكم إذ تدعون أو ينفعونكم أو يضرون؟ قالوا: وجدنا آباءنا كذلك يفعلون. قال: أفرأيتم ما تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون فإنهم عدو لي إلا رب العالمين، الذي خلقني فهو يهدين، والذي هو يطعمني ويسقين، وإذا مرضت فهو يشفين، والذي يميتني ثم يحيين، والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين. وفي يوم أتى إبراهيم عمه الذي كان يعمل في صنع الأصنام ويبيعها، فقال له: يا أبت، لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا؟ يا أبت، إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا. يا أبت، لا تعبد الشيطان، إن الشيطان كان للرحمن عصيا. يا أبت، إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. فرد عليه عمه وقال له مهددا: أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم؟ لئن لم تنته لأرجمنك. وطلب منه أن يبتعد عنه ويهجره، فرد إبراهيم عليه بلطف وقال له: سلام عليك، سأستغفر لك ربي. ودعا إبراهيم ربه فقال: رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين، واجعلني من ورثة جنة النعيم، واغفر لأبي إنه كان من الضالين، ولا تخزني يوم يبعثون.
أوحى الله إلى إبراهيم أن آزر عدو لله، فتبرأ إبراهيم منه وتوقف عن الاستغفار له. وظل إبراهيم يدعو قومه بلا ملل. وفي يوم عيد لهم تعودوا فيه أن يخرجوا إلى أطراف مدينتهم، دعوا إبراهيم بأن يأتي معهم، فنظر إبراهيم نظرة في النجوم ورد عليهم: إني سقيم. فتركوه خوفا من العدوى، فقال في نفسه بعد أن تركوه: تالله لأكيدن أصنامكم. أقسم إبراهيم أن يكسر أصنامهم، فأتى بفأس واتجه إلى الأصنام، فوجد القوم قد وضعوا أمامها أصنافا من الأطعمة والفواكه قربانا لها، فقال لهم على سبيل الاستهزاء بهم: ألا تأكلون؟ ما لكم لا تنطقون؟ فأخذ يضرب الأصنام بالفأس حتى جعلهم حطاما إلا كبير الأصنام، تركه وربط في يده الفأس ليرجع إليه القوم ويسألونه عما حدث لبقية الآلهة. وحين رجع القوم ورأوا ما حدث بآلهتهم قالوا: من فعل هذا بآلهتنا؟ إنه لمن الظالمين. فقال بعضهم: لقد كان هناك فتى يدعى إبراهيم كان يذكرهم بسوء. فأتوا بإبراهيم وسألوه: أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم؟ فرد إبراهيم ساخرا: بل فعله كبيرهم هذا، فاسألوهم إن كانوا ينطقون. وهنا فكر القوم قليلا في كلام إبراهيم، لكنهم فقط لاموا أنفسهم أنهم تركوا الأصنام بلا حراسة، وعادوا إلى الجهل والحماقة والعناد، وقالوا لإبراهيم: لقد علمت ما هؤلاء ينطقون. فرد إبراهيم عليهم ردا يخاطب فيهم عقولهم، قال: أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم؟ أف لكم ولما تعبدون من دون الله، أفلا تعقلون؟ وطلبوا نصر الآلهة التي لم تدافع عن نفسها. وبلغ أمر إبراهيم إلى ملكهم النمروذ، فأجمع القوم أمرهم على حرق إبراهيم في النار، فحفروا حفرة عظيمة وجمعوا فيها من الحطب من كل مكان، وأوقدوا فيها نارا شديدة. كانت النار شديدة حتى أن الطير إذا مر فوقها يحترق من شدة حرها. ووضعوا إبراهيم في كفة منجنيق، ثم جاء أمر النمروذ بأن ألقوه في النار. وقبل أن يقع إبراهيم في النار أتاه جبريل عليه السلام وقال له: ألك حاجة؟ فقال له إبراهيم: أما إليك فلا. فقال: حسبنا الله ونعم الوكيل. وجاء الأمر من الله إلى النار أن كوني بردا وسلاما على إبراهيم. وطلبت الكائنات من الله أن تفعل أي شيء لإبعاد النار عن إبراهيم إلا الوزغ، وهو البرص، فقد كان ينفخ في النار حتى تزيد. لهذا أمرنا النبي صلى الله عليه وسلم بالتخلص منه حين نراه. وظل إبراهيم في النار أياما في نعيم، يأتيه رزقه من الله فيأكل ويشرب، حتى خبت النار وانطفأت، وخرج منها إبراهيم أمام أعين الناس وهم متعجبون. ودهش النمروذ من هذه المعجزة، وأراد أن يعلم من إبراهيم من هو ربه الذي أنقذه من النار بهذه المعجزة. ودار بين النمروذ وإبراهيم حوار عظيم. بدأه النمروذ بسؤال إبراهيم فقال له: من ربك؟
فقال إبراهيم: رب الذي يحيي ويميت. فقال النمروذ: أنا أحيي وأميت. ولم يجادله إبراهيم في هذه الإجابة الفاسدة ويقول له كيف، إنما قال: إن ربي يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب. فبهت الذي كفر. عجز النمروذ عن الرد، وطلب من إبراهيم الرحيل من المدينة بعد هذا المشهد العظيم. آمن لإبراهيم ابن أخيه لوط عليه السلام الذي أصبح نبيا فيما بعد، وآمنت له ابنة عمه سارة، كما آمن له عدد قليل من قومه. خرج إبراهيم من بابل بالمؤمنين مهاجرا، ومعه ابن أخيه لوط وابنة عمه سارة التي تزوجها، وانتهى به الرحيل إلى مدينة بيت المقدس. ترى ماذا حدث لإبراهيم عليه السلام بعد هجرته؟ تابعونا في الجزء الثاني من أحداث هذه القصة العظيمة.